بدأت تسخن اهي. والله يا هدير لا خلي وشك ده كله علامات عشان لما بقولك امشي تمشي. يا لهوي ايه ده؟ ده اكيد عادل. طب اعمل ايه؟ خليها بقى هنا. طيب ايه يا عادل؟ ايه يا ندى، انا بقالي ساعه واقف على الباب. ما خضتني يا عم، في ايه؟ مش خبطت مره؟ خدي. ايه ده بقى؟ الميه دي بتاعت هدير، علشان انت عارفه ان هي بتتعب من ميه الحنفيه. الميه بتاعت هدير ليه؟ ميه الحنفيه مال؟ ما احنا كلنا بنشرب ميه حنفيه يا عادل. انت عارفه ان هي عندها تعب في بطنها يا بنتي. تعب في بطنها، تانيك كده مدلعها يا عادل وكل حاجه هتهلها. بقول لك ايه، شيلها. انا بلاش اشيلها، انا بلاش قادره. انا لازم اخلص من البت دي. انا مفيش حل كده قدامي غير ان انا اجوزها حمام واخلص منها بقى. طيب ايه الساعة لما تفتحي؟ انت ايه اللي جابك؟ وانا لسه؟ انت ايه اللي جابك دلوقتي يا حمام؟ اعمل لك ايه؟ ما انا بقالي ساعة واقف على الباب.